سفينة تايتانيك بتختفي بمعدل ينذر بالخطر، والعد التنازلي لاختفائها بدأ بالفعل. هلو حذر العلماء من ان سفينة تايتانيك هتختفي بشكل كامل في غضون 20 عام، وده بيرجع لتآكلها من البكتيريا وغيرها من الحياة البحرية. ده شكل سفينة تايتانيك قبل ما تغرق، وده هي اللقطات الجديدة من سفينة تايتانيك، او يعني ما تبقى منها. دي هي صورة حوض استحمام كابتن السفينة، وهي واحدة من اشهر الصور عند محبين التايتانيك، واللي تحول شكلها وتأكلت تماما. السفينة العملاقة دي بتتواجد حاليا على عمق 2 ميل تحت سطح المحيط الأطلسي، وصاحبها هو توماس أندروس. النهارده بالرغم من انه كان في العديد من المخططات لرفع سفينة تايتانيك، ولكن بحالتها الحالية لا يوجد اي طريقة ممكن ده يحصل بيها بدون وجود اضرار جسيمة. ترك السفينة ترتاح وتختفي بسلام هو افضل حل ممكن يتعمل. سلام.